سلام. اليوم غادي نديرو ليسانس 2016 كون ابليكاسيون ديال داكشي اللي تعلمناه بي اف تي. نديرو هاد المرة كاع لي كالكول ديالنا باش نعرفو كيفاش كيتخرج داكشي كيفاش كيخدم. المهم بون نقراو لي دوني لي بورتاز. بون اول حاجة لي كونستيتيون دو بارتي ا المهم بريزونطيهم فواحد الطابلو. كاين لاكس سوبوزي بلوكي هذه حتى الكالكوليزون تبان التأثير ديالها. هي البوزونتور عطاونا الفيكتور تاعها عنده بوزيتيف دو رابيل. كنظن هادشي كامل غادي يكون في لي طابلو. هنا الشكل اللي بغا يفهمو. هنا لو بارامتراج هنا لي ليزون نقدرو نرسمو الكراف ليزون من هاد الشي نيشان راسنا ولا نقدرو نختار هذا اللي ديجا واجد. هنا حتى نرجعو ليه من بعد. شنو كاين بعد هنا؟ هما لي ليزون حاطينهم هنا. ليزون بارامتراج سينيتيك. عطينا لي مومون دينيرسي وداك التخربيق الماتريس دينيرسي هما. دونك فاش نحتاجهم نرجعو ليهم للطابلو. هنايا عطينا لي فورس. دونك صافي كلشي معطي. الفورس كاين في الطابلو بوحدهم، السينيتيك كاين لي ماتريس دينيرسي كاين في الطابلو بوحدهم، كاف ليزون قدامنا. دونك غنشوفو الكاستيون شنو طالب منا. هادوك كاملين كانوا يلاه دي دوني. Voilà, question 7. Déterminer le torseur cinétique au point O de classe dans son mouvement par rapport à R0. Donc là, on a le torseur cinétique de 3. Torseur cinétique de 3 par rapport à 0 au point O. C'est M3 fois la vitesse de 3 par G3 par rapport à 0. On a le moment cinétique de point O. 3 par rapport à 0. نحسبوهم وحدة بوحدة. بالنسبة للفيتاس الأولى نمشي نشوف لي دوني واش عاطين شي معلومات على جي 3. فين جي 3؟ فوالا هاهي جي 3. نديريفيوها باش نحسبو هاد الفيتاس. نكملو هنا في 6. استيكال M3 والديريفي تاع او جي 3 اللي هي كانت R فوا X3 بارابور 0. باش نديريفيو هاد الفيكتور X3 غنمشيو للبارامتراج. فين هو كان فوق هنا. فوالا هنا 3 بارابور 0 مكايناش في نفس الشكل. دونك خصنا ضروري نطبقو هاديك القاعدة ديال الديريفاسيون اللي هي الديريفي تاع x3 سي الديريفي ديال x3 بارابور à 0 بارابور 3 بلوس هي العكس ديال بابا كنديرو بابا عاد اوميغا. دونك هنا غادي ندير العكس اوميغا ديال 3 بارابور 0 فيكتوريال x3. هادي كاينه القاعده معرفتش واش ديجا هضرنا عليها ولا لا نسيناها. المهم هاهي. وهنا غادي نحسبوها. هادي غتساوي 0 كونستانت بارابور على سا كونستانت اوميغا 3 خصنا نحسبوها. عاد شوف حساب اوميغا 3 هي 3 دونك اوميغا ديال 3 بارابور 0 كتساوي اوميغا ديال
3 par rapport à 2 plus oméga ديال 2 par rapport à 0. Voilà. On a 3 par rapport à 2. Il y a θ point 3. θ point 3. Suivant à z 28 c'est 2 ou 3 plus 2 par rapport à 0. Ouais. Mais باش تبان هنا مزيان 2 par rapport à 0 كاينها روتاسيون وحده حيت الواحد par rapport à 0 راه كونستانت يعني هادي هي النيت ديال 2 par rapport à 1. طيب مشينا حسبنا من البارامتراج هنايا هاهي فوالا 2 par rapport à 1 θ 2 points suivant x 12 θ 2 points suivant x 12 هادشي كامل خصنا نديرو ليه فيكتوريال شحال ديال الحساب θ point 3 suivant شحال كان suivant 32 يمكن 23 θ point 3 23 θ point 3 شحال زاد 23 plus θ point 2 suivant x 12 هادي مع هادي θ point 3 فيكتوريال غيعطينا y 2 y2 plus θ point 2 x2 مع x3 غنمشيو نشوفو في الجراف شحال غتعطينا شنو ماشي الجراف البارامتراج فوالا x2 مع x3 هي السينوس ديال θ 3 suivant z2 3 نمشي نعاود هنا سينوس قلنا θ 3 suivant z2 3 فوالا هادي الفيتاس الديريفي ديال هاديك غنحطوها هنا الفوق سي ان 3 فوا المهم داكشي ها هو نحطو هنا بلا ما نعاود نحسبو فوا ار فوا داكشي دابا نحسبو هادي فوالا الحساب ديالها بعدا اول حاجه لا نعاود نكتبها هنايا هنا اي في جي لو سونتر دو غرافيتي هنا اي في واحد بوان ا هنا سيغما في بوان جي ديناميك في بوان جي المهم غنحسبو الديناميك خصنا الستينيتي دونك سيغما في بوان حنا شنو عندنا على حساب حنا شنو عندنا واش هادي ولا هادي نشوفو نمشي نشوف هنايا هداك فوالا هي عندنا في بوان او دونك انا بوان او بلوتو دونك غندير ديريكتومون الفورمول جينيرال ما عرفتش واش باقي عاقل عليها ولا لا المهم غنحاول نكتبها سيغما او بوان او ديال 3 بار 0 غتساوي ديريفي ديال لا ديناميك بلوس كنسى هادشي هي اي ديال بوان او ديال 3 كنديرها بوان او ديال 3 فوا اوميغا ديال 3 بارابور 0 بلوس شنو كان الترم الاخر كنشوف فيك كان فيه ام 3 او جي 3 فيكتوريال فيتيس تاع او اخدنا 3 بارابور 0 هادي كنظن غتساوي 0 حيت كنحس تما كاينين لي روتاسيون كاينه روتاسيون تفكرت دونك غتساوي 0 الترم كامل غيمشي غيبقى غير هاد لو ترم باش نحسبوه حنا خصنا نزيدو نشوفو الماتريس خصنا هادو يكونوا في نفس الباز دونك غنكتب هادي في الباز ديالها صافي ليك نبدل هادي لا باز ديالها نبدل لهادي لا باز
دونك نمشي نكتب الماتريس ديالنا نشوفها فين مكتوبة هنا باز هاي تخوا في لاباز تخوا فوالا هو لاباز تخوا اكس تخوا إيكال تخوا زائد تخوا دونك A 3 B 3 C 3 0 0 0 0 0 0 0 فوالا وهادي خصني نكتبها في لاباز الجديد ديالها باش نشوف فين كنت حطيتها اوميغا 3 هاهي اوميغا ديال 3 بارابور 0 غتساوي الفوق في زد تكون تيتا بوان تيتا بوان 3 فوالا هنا هادي معندناش خصنا نبروجيكتيوها نمشي نشوف بارامتراج كيفاش نبروجيكتيوها فوالا اكس 2 هي اللي خصني نبروجيكتيها فوالا 2 نبروجيكتيها هنا تعطيني مرة كوسينوس مرة موان سينوس بروجيكسيون حتى هي مقارنة مع هادي هي هابطة لتحت يعني الموان هنا كاينة كوس وهنا السينوس دونك بلوس هنا حيت في نفس الاتجاه تحت موان باش نحطها هنا بروجيكسيون نحطيت داكشي فوالا هو كنا نحطو هنايا تيتا بوان 2 بوان 2 في هادي غتكون كوسينوس تيتا 2 هنا تيتا بوان 2 سينوس موان بلوتو موان سينوس تيتا 2 فوالا وعاد نديرو البرودوي ماتريسيال تيتا بوان 2 كوسينوس تيتا 2 لا وقيلا كانت لا تيتا 3 فوالا تفكرت حيت بروجيكتينا جوج على 3 دونك الزاوية كانت 3 ماشي 2 فوالا هي تيتا 2 موان هنا سينوس تيتا 3 هنا تيتا بوان 3 والفيكتوريال غيعطينا نيشان هنا A3 تيتا بوان 2 كوسينوس تيتا 2 موان تيتا بوان تيتا 3 بلوتو سينوس موان بي 3 بلوتو سينوس تاع تيتا بوان تيتا 3 هنا سي موان سي 3 تيتا بلوس تيتا 3 فوالا واش خصني نعوضها تما نحطها في التورسور مي سي با لا بين نبقى نحطها هنايا نحطها هنا فوالا هدا كاستيون 7 كنا غير حسبنا سينيتيك واحد ربما ميكونش عطاونا شي واحد اخر لا عطاونا يلاه ا مازال بي والله تكون شي حاجة سهلة بي نسيت أهم حاجة مكتبش هنايا ليزون فين هي ليزون كيقولك هنا كانت بيفو كليسيا بيفو كليسيا باش نعقل عليهم خصني نحسب هادشي ماشي مشكل نحسبوه كيما يدار هاك زوج نورمالمون خصها تخرج ساهلة باش ميبقاش بزاف ديال الكالكول المهم ديال 4 بارابور 0 بوان لا عقلت بون هنايا نحطو M4 فيتاس ديال G4 بارابور 0
هنايا الفيتاس لا أنا المومون سينيتيك بوان أو تاع 4 بارابور à 0 ودابا نحسبو كل وحدة بوحدها كلمة افيك فيتاس تاع جي 4 بارابور à 0 هي كالتالي ديريفي تاع او جي 4 كنظن يكونو ديجا عطينا او جي 4 بارابور à 0 الله متكونش شي حاجة صعيبة هي لا 4 عندو السونس دو غرافيتي هو او صافي هاهي شي حاجة صعيبة الصراحة شي حاجة صعيبة اوكي فيها هادشي فيه حساب المهم نو هي الديريفي تاع لامدا دو تي suivant x3 هي lambda point t fois suivant x3 plus داكشي لا الديريفي تاع هاديك x3 ديجا كنا حسبناها قبل المهم لما نعاود نحسبها أصلا هذا الشيء ما نعرفش نخدمو به من بعد المهم عاود نخدم به لا نحسبوه كاي شوف ما ندير مومون سينيسيك مومون سينيسيك بوان او تاع 4 بارابور à 0 الله يكون واش بوان او le point dans le point O ça point كيما درنا في الاخر يكون لو ميم شوز نديرو matrice d'inertie point O تاع 4 fois oméga تاع 4 par rapport à 0 plus vectoriel هو M4 OG4 هي OE هي G4 vectoriel la vitesse تاع O appartenant à 4 par rapport à 0 هادي ما كنظنش غادي تكون دابا نول حيت غنحسبو هاد التيرم بوحدو قلنا اولا او او ام 4 كانت لامدا دو تي سويفون اكس 3 لا فيتيس ديال هادي هي الفيتيس تاع او appartenant à 3 par rapport à 0 changement composition de mouvement voilà vitesse تاع او appartenant à 4 par rapport à 3 هادي سي نول هادي نحسبوها بديك العقد على السينماتيك سي هنايا سي فيتيس تاع او بارابور ا 4 ناقص شحال داز خصنا نحسبو شي حاجه طويله فيتيس ديال او بارابور ا 3 المهم باش تبان ساهله بزاف لما نديرو الحسابات نحاولو نفهمو شي شويه دابا كي كليستي هنا بارابور يعني تحرك هكا وهكا وهاد لاكس ما بين هذا وهذا هو اكس 3 حيت كليستي سويفون اكس 3 دونك وهاد المسافه بيناتهم هي لامدا تي دونك الفيتيس ديال هذا بارابور هذا هي نيشان لما نحسبوها على شي حاجه ديال او 4 بارابور 3 هي لامدا بوان دو تي و
بوان اكس 3. فوالا هي هادي. غنمشي نحطها هنا. سي عندها بوان دي اكس 3. هنا كانت ديجا اكس 3 دونك هادشي غيتانولي حيت الفيكتوريال تانولي هادشي. سي زيرو. دابا نحسبو التيرم لاخر. هادي كانت هي ا 4 بي 4 سي 4 0 0 0 0 0 0 0. هادي هاد الأوميغا هي أوميغا ديال 4 بارابور 3 بلس أوميغا تاع 3 بارابور 0. هادي غتساوي نول حيت غليسيير 4 بارابور 3 غليسيير دونك ما كدورش دونك سي نول. أوميغا كتعبر على الدوران لأنه ما كدورش دونك سي نول. يا با دو روتاسيون ديال 4 بارابور 3 دونك تعاود نفس هاديك اللي كانت قبيله. كانت تيتا بوان 2 كوسينوس تيتا 3 تيتا موان تيتا بوان 2 سينوس تيتا 3 تيتا بوان 3. وفي الحساب غادي تطلع لينا بحال الاخرى بلاس ا4 ا3 بلاس ا4 بي4 سي4 غادي تولي ا4 بي4 سي4 بلاس ا3 بي3 سي3. بون زعما نعاود نحسب. ولا كنظن باش ما يطولش الفيديو نحبسو غير فهاد الكاستيون ديال السينيتيك. منها راجعنا داكشي ديال السينيتيك. الكاستيون ديال الديناميك غيكون وقيلا حتى الكاستيون 8. غنديرو حتى الفيديو الجاي. فرجة ممتعة. الى اللقاء في فيديو اخر.